بن الشيخ، راني ماشي نقول لك هاد الاسومه واسمعني مليح انت وهما، خاطر انا الاسومه ما نعاودهمش. عندك انت بن شيخ، عندك بورحلي، عندك رشيد، عندك الفرطاس اللي راه مقابلك وهو بوحنيكه، عندك رضا عباس، عندك كي يقول له قول لي عليه رشيد راني قلته لك، بورحلي راني قلته لك، رضا عباس راني قلته لك، رفيق وحيد راني قلته لك. هادو كاع هاد la clique اللي راني نهضر لك عليهم، راه حشموا على عروضكم، عيب عليكم، عيب عليكم، عيب عليكم. الحسد والحقد عمالكم العينين. خسرتوا كلاعبين، خسرتوا كمدربين. هادو راني انا اتحداكم كاع اللي جبت اسوماتكم، اتحداكم بالواحد يجبد لي واحد ديبلوم نتاع consultant. راه مين جيتو consultant نتوما؟ راكو قلتو كنتو تلعبوا les années 80، راكو كنتو تلعبوا، ماشي les consultants نتوما، ماشي محللين. علاش راكو تدخلوا لديك البراكه نتاع بوحنيكه وديروا روحكم تحلوا؟ راه ماشي تحليل هذاك. ملي تدخلوا نتوما طايحين على جمال بلماضي، طايحين على اللاعبين، طايحين على جمال وطايحين على اللاعبين، علاش؟ حرام عليكم.